دبرت فطور اقتصادي وبنين ساهل ماهل خفلف ما يحضر وزيد صحي من فوق. المشكشك او شكشوكة البصل كل واحد وشنو يسمي. في طنجره فيها شوية زيت سخون، قصيت قرينات فلفل مكوش، برشا ثوم. الثوم قصوه بالطريقة هذه باش ما يسيبش الطعم القوي نتاعو. بعد ما يكششوا شوية في الزيت زدت عليهم كمية كبيرة نتاع بصل يذبل البصل، زدت الطماطم، زدت عليهم برشا فلفل. الفلفل خلط ما بين الحار وما بين الحلو. ملحت الخضرة نتاعي باش فيسع ما تذبال. نخلطوا نغطيو الطنجره نتاعنا، نقصوا في الغاز على الاخر. شوفوا بسم الله ما شاء الله الخضرة نتاعنا قداش سيبت ماء، راني ما زدت حتى نكتة ماء. نتعداو للتفويح، مغرفه تابل وكرويه، مغرفه هريسه عربي، كان تحبوا زيدوا الفلفل الاكحل. راني لا حطيت لا طماطم معجونه ولا فلفل احمر. نعاودو نغطيو الطنجره نتاعنا والنار ديما ناقصه على الاخر. شوفوا بسم الله ما شاء الله مطمطمه حمرة تعمل 66 كيف باهيه، خاصة في الوقيت هذا بالحق مقاومة للبرد. وبسلامه.